أغا أبو زرق في الذريعة المجلد الرابع صفحة 303 يقول: ولخلو تفسيره، تفسير علي بن إبراهيم، هذا عن روايات سائر الأئمة عليهم السلام، قد عمد تلميذه الآتي ذكره والراوي لهذا التفسير عنه على إدخال بعض روايات الإمام الباقر، التي هذه الروايات عمن جاية عن أبي الجارود، أبي الجارود الذي ورد في حقه لعن من الإمام الصادق. إذن هذا الكتاب إلى هنا العلامة الطهراني العلامة أبو زرق يقول لا أقل هو جمع بين ماذا؟ بين كتابين، بين شخصين، روايات علي بن إبراهيم وروايات من؟ أبي الجارود، وبعض روايات أخر. إذن صار ماذا؟ أكو آخر نقلها عن مشايخه. هذا التلميذ واحد من مشايخه علي بن إبراهيم، وكذلك عن أبي الجارود ومشايخ، وبعض روايات أخر عن سائر مشايخه مما يتعلق بتفسير الآية ويناسب ذكرها في ذيل تفسير الآية، ولم يكن موجودا في تفسير علي بن إبراهيم، فأدرجها في أثناء روايات هذا التفسير تتميما له وتكثيرا لنفعه.